السلام عليكم، شلونكم عيني؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعت لكم فيديو جديد وبيوم جديد. هذا الفيديو عندي رايحين كربلاء على حماتي. هاي هنا بالطريق، طبعا الطريق كله مو اني صورت، صورولي بناتي، ما قدرت اني اصور. هاي آخر أيام رمضان، رحنا قبل ما يخلص رمضان بيومين، رحنا لكربلاء. طلعت أني صايمة أني وابني، ما أقدر كل شي أصور، ما تعرفون طريق بعيد وصايمة تعبانة. خلت جهالي يصورون المناطق كلها، بس تعرفون فيديو كلش طويل وسرعته، كم لقطة كم صورة صارت عندي بهذا الشكل. الأجواء هناك كلش حلوة، تعرفون كربلاء كبيرة. والأجواء كلش حلوة وعجبتنا. أعرفوا من رحنا كربلاء ما يهمنا نجي البلد، كثر ما حلوة وجميلة وشوارعهم كبار. كلش تونسنا هناك. بالراحة تعب، كلش تعب بالراحة، بس بالجاية من اجينا لبيتنا لا، ماكو ضوجة وكآبة، تونسنا أكثر. هنا أول مرة نطب لهم، ذبحت لنا طلي جوا رجلينا أني وأخوها الكبير، ذبحونا الطلي، الله يزيد ويبارك. ما توقعنا أصلا تسويها حماتي، أول ما نجيهم من بلد كربلاء ذبحت لنا طلي جوا رجلينا. وطبعا هنا قبل الفطور بنص ساعة تقريبا، بساعة بلشت رادت تشوينا، قالت كله شوي لأنه هي ما محضرة أكل، قالت أشوي لكم شوي. ها عيني، وقامت تقطع لنا، هي عافتها، هي هسه تبلش تقطع، بس صاح لها زوجها وراحت. أني قمت أقطع هنا، خليت بنتي كبيرة هي تصورني، تصوري لي واني اشتغل. لا تعرفون من اشتغل ما شايله وياي ستان مال التصوير، خليت جهالي يصورولي. هنا بعد ما قطعت وسويت الشياش مالت التكة والمعلاق كلها قطعتها وسويتها. وبعد ما شوى هنا زوجي المشويات، أنا قلت لها اقعدي لأنه هي خطية تعبانة ومسوية عملية وما خليتها كل شي تسوي. ها أول يوم يعني دا أسولف لكم، أول يوم أنا رايحة تعبانة، أنا مفكرة أول ما أروح أغسل وأنام كثر التعب الشفته، صار هواي ما رايحة بعد مرور 5 سنوات ما رايحة لهم، بس قلت خطية يا وحدها ما انطاني قلبي أعوفها، وما أريد أفوت أي تصوير، يعرفوني جهالي وين ما أروح أصور، أحب هالشغلات. صورنا المشويات وجيت هنا أسوي الفطور. هاي قلت لكم آخر أيام رمضان، وعفته يشوي زوجي. أنا قلت لهم زوجي يعرف يشوي، وهو شوان المشويات قلت لكم عليها. وهاي هنا جابوا لنا المسواق المخضر، جابوه البطيخ. هاي هنا أنا سويت طاوة لحم، وهي عندها تشريب دجاج، هي طابخته قبل بيوم حضرت لنا اياه، بس ما أكله وكل شي من عنده. أكيد الطرشي جابت لنا طرشي. هاي بعد مرور ورا الفطور، أنا عبالي أنزل لكم إياه فيديو أنا وكربلاء، بس ما صح لي والشبكة ضعيفة هناك. وقلت من أجي للبيت أصوره، أسويه يعني مونتاج وأرتبه وأنشره، وهذا السبب عفته من جيت للبيت سويته ورتبته. هاي بعد ما شوى زوجي المشويات واستوى عندي الأكل. هذا ابن حماتي، هذيش بنتي بالعربانة مكيفة بيهم، مكيفين. شوف قاعدة دا أصور، مكيفين بالتصوير. هاي بنات حماتي هم أخذت كم لقطة إلهم. وهاي شربة تمر الهند أنا منزلة لكم إياه بالقناة. وهاي هنا قمت أصور هيك لقطات خفيفات، بس ورا التصوير قاموا يخلون باقي الأكل سويناه أنا وياها. بالأخير عادية جتي فزعت لي. من كملنا الفطور على شاي وراحة ارتاحينا شوية. ورا الفطور بساعة بساعتين قمت قطعت اللحم. هي قالت لي عوفيه، بس قلت لا خل أقطعه وأضمك إياه بالفريز. هي ما عندها مجمدة، عندها بس ثلاجة، هاي الصغار الثلاجات أم بابين. قطعت الهيا على قطع صغار وخليت الهيا بعلاليق، عبالي أحط الهيا بكياسة، ما عندها كياسة، كانت ما متوفرة عندها. قلت بين ما يروحون ويجون يجيبون الكياسة أنا مقطعته وضامته، يلا دا يجون ولدها من السوق. وبس هذا الفيديو مالتنا اللي هنا ينتهي، وإن شاء الله عجبكم. ألتقيكم في فيديو جاي.